Hello all my good friend. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبياء الكرام. Hello all my good friend. Azul azul fellawen. Hola todos amigas. Soyez les bienvenus toutes les belles femmes marocaines. وأهلا وسهلا فيكم بكل الحبايب أحبياء الكرام. بغيت اليوم نشارككم في واحد الوصفة اللي هي كانت تديرها جدتي، كيكه ولكن تديرها ب les fruits اللي هي الشريحة والتمر، وانا عندي واحد النوع اخر ديال الشريحة، وعندي ريغولا الشريحة او لا شريحة ناشفة، اي فواكه عندكم، والتمر طبيعة الحال. donc على بركة الله انا غادي ندير ليا couple ديال التمر، يعني غير شي شوية ديال التمر كما شفتوا، شوية ديال التمر هنايا تنقطعوا pieces little pieces، يعني تنقطعوا صغيور صغيور بحال هكا، غير عشوائي هكا قطعوه، ولكن ماشي تقطعوا طريفات صغيورين كما شفتوا. انا قدمتها على السابق as pictures وعجبات البنات، donc انا بغيت نقدمها لكم تتصلح لمناسبات العيد، اي اعياد، وفي الايام العادية مع القهوة ولا مع اتاي مغربي او لا اي شيء من النوع اللي احنا موجودين هنا في امريكا. تناخذوا الشاي ديال الشاي العربي او لا الشاي المغربي. donc بحال هكا، وتنجيب الشريحة حتى هي. انا اليوم بغيت ندير بالشريحه اللي هي هذا النوع هذا، وبغيت نديرها بالشريحه العادية اللي هي ممكن الا عندك حتى اللوز ممكن تهرمشيه غير بالموس وحتى هو تخلطي. donc اللي عندك واجد تقدري ديريها هاد الوصفة هذه. donc هادشي غادي نحطو على الجانب هنايا. donc هي تتجي شوية عامرة بهاد الفواكه هذا، بالفواكه الجافه. باش هي مزيانه خصكم بحال هاد الشريحة اللي هي جافة شاربه، يعني قاصحة كما تنقولوا. تتجي رائعة فيها. وحتى هذه راه ناشفة، راه ماشي فازكه. donc تنبقى مقطعه. تتحيدوا منها هذيك العظيمات هذه، داك الخيط اللي تيكون فيها. donc انا تنكتفي بهذا القدر هذا اللي عندي موجود. donc انا اشنو تنديرها؟ تنرقدها في الماء الزهر اللي هو blossom water و orange، الماء الزهر. تنخليها غير شوية فيها. donc انا غنرجع لكم. donc تنخليها ترقد شوية في الماء الزهر. تتعطي فيها داك الريحة ديالها. Donc انايا تنخليهم على الجانب، تنشد ليا واحد الزلافه. Donc انا عندي البيض هنا صغير، donc خمسة د البيضات، ولا عندكم الكبير البيضة كبيرة donc ديروا اربعة ديال البيضات كبارين. Donc انا هنايا تنحط البيض. طبيعة الحال make sure الا هو نقي وما فيهش لا جلفه لا والو، ما فيه شي حاجة زايدة. Donc you crack the eggs, make sure it's very clean. Donc انا هنا السكر نتوما والاختيار ديالكم في السكر. هي كيكة عادية. كيكة عادية بحال اي كيكة. Donc انا حيت ما تنخدمش السكر هنايا بزاف تندير Truvia sugar، واليوم بغيت نصايبها لكم بال regular sugar. ان هاد الكيكه ماشي غير ليا، الناس اللي غادي يجيو لعندي، donc الناس مخلطه، donc تنديرها لكل واحد. Donc واحد ال cup هنايا هو كاس العنبه، تنغربلو تنحيدو داك الحبيبات ديالو باش ما يبقاش لنا شوية، ما تنخدموش انا بزاف وتيتحبب. هو من احسن دائما السكر الخشن، غربلوه وصفيوه. Donc كما قلت لكم الكاس، ولا عجبكم الحلاوة ديروا كاس ونص. Donc كما تشوفوا هنايا واحد الريحة طالعه عندي ديال الماء الزهر من داكشي. Donc انا اش نجيب خلاط الكهربائي وتن كنخدمو مزيان. كنخدمو حتى يولي كريمة. Donc حتى ولا ليا بحال هكا انا تنزيد فيه الزيت، زيت المائدة كما تشوفوا، زيت المائدة اي نوع تتبغيوه في الزيت المائدة، زيت المائدة، زيت المائدة. Donc انا تندير cup هنايا، تنزيد عليه واحد النص، ما كاملش النص، يعني cup and half exactly، cup and half يعني كاس ونص ديال العنبه ديال الزيت المائدة. Donc تنخلطو مزيان. كتولي كريمة كما كتشوفوها. وفيها راه صارت كريمة كما تشوفوا. نتمنى تشوفوني مزيان على الواضح. donc انا هنا تنزيد الطحين حتى هو تنغبرو الطحين الممتاز. دائما انا تنعجن ب all purpose flour. انا تيجيني ال purpose flour بحال الطحين الممتاز. donc الا كاينه شي نصيحة بالطحين اللي تتشريوهم البنات، نصحونا بالطحين. اذا كان شي طحين من غير all purpose flour هو اللي موجود، انا لهذاك ال brand اللي تتعجبني. donc الطحين هي وما هزات لكم. انا على الاقل درت هنا جوج الكيسان ديال العنبه. واستسمح انا تنزيد عليها au même temps ال baking powder. baking powder اللي هي الخميره الحلوة. تندير انا هنا 1 tablespoon، جوج ديال tablespoon، يعني 2 المعلقات ديال القهوة باش تجيني. donc هنا تندير فيها corn starch اللي هو مايسينا النشا. donc تنزيد عليها واحد المعلقة، يعني معلقه ديال 1 tablespoon، يمكن هي المعلقة ديال القهوة. donc تنخلط غير بشوية باش تجمع. كما تشوفوا غنزيد واحد شوية ديال الطحين باش تجيني شوية واقفة، غير شوية، يعني ما كاملش حتى ربع ديال الكاس. بالنسبة للكيك راه انتي وعينيك ميزانك في الحلوة كيفاش تخدميها والطحين شحال تزيديه. كما تتشوفوا احبائي تتكون بحال هكا، تتجي كما تتشوفوا ماشي قاصحة وماشي خفيفة. Donc بقاو معايا. Donc كما تتشوفوا تنخلطها عاوتاني مزيان بهذه. كما تتشوفوا هنا اشنو تندير، هانتوما شفتوا داك الماء ديالو راه نشف تقريبا كله. Donc انا تنحط هادشي هنا. Donc كما قلت لكم الا عندكم اللوز ديروه، قطعوه بالموس هكا، هو يكون خضر وقطعوه بالموس هكا طريفات صغارين وزيدوا خلطوها. الله على الريحة ديال الماء الزهر، ريحه طيبة، ريحه تطلع منه غزاله. ولا بغيتو تكثروا مزيان شوية ديروه في ما تكثروش بزاف وما ديروش قليل، يعني تتجي واقفة. Donc كما شفتوا معايا انا هنايا، donc انا تنخلي هذه على الجنب. تنجي تندير الزبدة ديالي. الزبدة ها هي كما تشوفوا تندهنها بالطاوه. تنتمنى تكونوا شفتوني البنات. طبيعة الحال انا تنتعامل مع الفيسبوك ديالي ولا اليوتيوب مع البنات. مرحبا بكم، واخا يدخلوا عندي الاولاد يقيلوا يدخلوا، راه ما تنستقبلش الاولاد، ما تنستقبلش الرجالة. انا الفيسبوك ديالي او اليوتيوب ديالي خاص بالنساء، ومرحبا بكم بنات البلاد. Donc استسمح. Donc كما شفتوا تنزيد واحد شوية ديال الطحين. Donc هذا شوية ديال الطحين. تندردرها فيه كله. Donc كما شفتوا معايا، ومن بعد البنات انا تنجي وتنحط اتمنى تكونوا تتشوفوني. وتنحط هذه وبقاو معايا وانا ندخلها الفران. Donc احبائي الكرام الحباب، كما تتشوفوها جات هي هذيك. Donc هي غادي تطلع وانا غادي ندخلها الفران على سخنت الفران ديال 400 وغادي نحطها في 350 في المغرب تنظن 180. Donc تنحطها في الوسط، تنخليها حتى تنفخ مزيان وتنهبطها لتحت. وبقاو معايا. تحية كبيرة لكل بنت مغربية تتابعني على صفحة ليلى ليلى في أمريكا على الفيسبوك مع اليوتيوب. مبروك عواشركم يا ولاد عمي. Donc بقاو معايا يا بنات. اتمنى تعجبكم هاد الكيكه والوصفه وبقاو معايا. اهلا وسهلا بكل الحبايب. خويا الوفي journaliste. على سعد واشنطن DC، إذاعة صوت الجالية المغربية والعربية مع الأستاذ الوافي كل برامج. مرحبا وألف مرحبا. اللي ما عرفوش الجالية اللي مقيمة في أمريكا وفي المغرب وفي كل أنحاء الدول العربية، راديو الجالية المغربية في أمريكا وعربية. تحياتي ليك اخويا. سي الوافي journaliste، طبعا صحافي، إذاعة وصوت الجالية العربية والمغربية. تنتمنى تكونوا سمعتوني. راديو زوين فيه كل المواضيع وكتير كتير حلو، ويعني فيه بزاف المواهب وفيه بزاف برامج. تنتمنى كل واحد يشارك ويعجبو هاد القناة هادي وهاد الراديو هذا station اللي غادي يكون فيها بزاف ديال البرامج مع خونا وولد بلادنا الاستاذ الهادي الوافي. طبيعة الحال هو يمكن سميتو شي سميه هكا علي وشي حاجة بحال هكا، I'm not sure but يعني ممتع ويعني حبوب لكل العرب، حبوب كل العرب وكل كل اللغات، كل اللهجات وكل اللغات. وممتع ممتع كثير من نوع انا اللي تحبوني الناس بحال هكا اللي هما مثقفين و friendly وعندهم ما يقولوا عندهم ما يعطيو. تبارك الله عليك اخويا الوافي، الله يزيدك في العطاء ان شاء الله، وتيدير واحد المجهود كبير مع الجالية. تنتمنى ليه التوفيق وللناس المغاربة كلهم. Donc بقاو معايا. بصوت عربي طبعا. العربية المغربية. المستمعين، اهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج اخر خبر الذي ياتيكم عبر امواج اذاعة صوت الجالية من واشنطن. واليوم هو الجمعه، الجمعة الاخيرة في رمضان قبل ان يحل علينا عيد الفطر السعيد بعد على الاقل 6 ايام كما يبدو. أعاده الله علينا وعليكم باليمن والخير والبركة، وعلى العالم أجمع بالسلام والمحبة، وكل عام وأنتم بخير. وكل التحيات لكل متابعي ومحبي وأصدقاء إذاعة صوت الجالية في كل مكان. اهلا بالحبايب، انا كما تشوفوني خرجت الحلوة ديالي، تنتمنى تكونوا شفتوها على الواضح. خليتها طبيعة الحال ان هي فيها الشريحة والتمر، خليتها تنشف مزيان، donc خليوها شوية تبرد وانا غنرجع لكم. احبياء الكرام، تنتمنى تكونوا شفتوني مزيان، تنتمنى تكونوا تتشوفوني مزيان على الواضح. طبيعة الحال انا غنقلبها. بحال هكا كما تتشوفوا. تنتمنى تشوفوني. طبيعة الحال انا قلبتها هكا باش تشوفوا كل ال programme كيفاش ندير ليها. تنقلبها اتمنى تشوفوها مزيان الواضح كما تشوفوها، ها هي الواضح. تنقدر ان نقسمها وها هي سيدتي كي تجي، تقدر تجي كلها هنايا الى خربتوها مزيان، والريحه ديالها الله على الريحة، يعني تقدري ديريها في الفطور وديريها في الكاسكروت في الايام العادية، وديريها بالمناسبة ديال العيد، العيد الفطر اللي غادي يجي. وكما تتشوفوا هو كله تيجي بشكل رائع، كله تيجي معمر. انا ما درتش فيها بزاف كما شفتوني، ولكن يمكن لكم ديروها بزاف. ولكن كما تتشوفوا هنايا golden، بس هنا طيب رائع رائع، طيبة طيبة رائع كما تتشوفوا، رائع طيبة. تنتمنى كل وحده تجرب هذه الوصفة تجي غزاله. وكما تتشوفوا هانتوما انا دائما تنوريكم باش تشوفوا مزيان وتشوفوا هذه الوصفة شحال رائعة كانت تديرها لنا جدتي الله يرحمها ويحسن اليها. ما تنتفكر منها غير الذكريات اللي خلات لينا في الحياة ديالنا. donc هذه تنحطوها بالمناسبة ديال العيد، اي عيد، مع الكوكيز الغريبة او لا اي حاجة، مع الرغيفات، مع المسائل الاخرى اللي تتعمري فيها سيدتي الطاولة ديالك، او لا الحلوة ديال البوق اللي هما كانوا الحلاويه قدامين، او الحلوة ديال الشوكولا. اللي هما معمرين ديال نيسلي او اي حاجة تديريها تتاخدي منها اي حاجة ال bakery ولا تتاخدي تديري butter cookies، homemade butter cookies اللي هي حلوة غير بالزبده والطحين والسكر والمسائل الاخرى، وتتزوقيها تديريها على شكل اي زواقات ديال البوق ولا ديال اي حاجة. donc هذه حتى هي تتكون على الفطور حتى هي، ولا اي حاجة عندك تياخدها، وصدقوني تتعجب كل واحد ان فيها الماء الزهر وريحه طيبة وشهيه ومقويه كثير. وهذه بالنسبة لرمضان حتى هي مزيانه للفطور، رائعة رائعة جدا جدا جدا. تنتمنى كل وحده تجرب هذه الوصفة وتشاركنا معها وتقول لنا شنو رايها في هذه، وتحكي معنا وتكتب لينا، ولا ما صدقتش ليها تقول لي انني انا تنطيبها على الفرن الامريكي 350، يعني 350. تنسخن الفران على 400، من بعد تنحطها الفوق وتنحطها في 350، تنحطها في الوسط دائما، في الوسط. ومن بعد مني تطيب وتتنفخ تنهبطها لتحت باش طيب ليا من هنايا من الوسط هنايا بحال هكا طيب. من بعد تن نشكها تندير لها بحال هكا، ملي تيبان ليا باقي ما طابش تيخرج ليا هنا part طايب وهنا part طايب. donc عاوتاني تطلعها الفوق تتعاود غير في 350، ما تنقش من 350. في الاول تندير 400 ومن بعد تنقصها 350، تنحطها في الوسط، مني تتنفخ تنهبطها لتحت طيب ليا مزيان. عاوتاني هنا باقي ما نشفش مزيان، donc تنطلعها عاوتاني، donc تتولي golden بحال هكا محمرة ولكن طايبه هنا رائعة. هنا هو هذا الطياب ديالها، انتم تتشوفوه، هذا هو الطياب ديالها، هذاك هو الزيت ديالها، هو هذا كلشي. donc هنا ما تخافوش، ولكن ضروري اما ديروا واحد العود ولا موس. انا دائما تنديرها بالموس، donc انا ملي تنجرب هنا وتنجرب هنا تنجرب كاع في ال part، donc تنشوفها طابت تنقول صلاة على النبي، donc طابت ليا الكيكه ديالي. تنقدمها لكم بالصحة والراحة وبالهنا مع هاد الكيكه، وتنتمنى تشوفوها وتعجبكم. donc احبائي في الله، donc شاركوها مع الاصدقاء ديالكم. والوصفه راه عطيتها لكم في الاول وكتبتها. علاش انا درت الفيديو؟ ان البنات اللي معايا في ال groupe واللي تيدخلوا عندي الصفحة، اكثر من 500 بنت دارت like في الجروبات الاخرين، donc داروا like بزاف. donc انا حاولت نشاركها معكم ونشارك معكم ان شاء الله غريبة باذن الله، وقبل ما يجي العيد ان شاء الله باذن الله. وتنتمنى ديروها هاد الكيكه هذه مزيانه دائما، تصلح لكم في اي مناسبة، بالنسبة للعيد ولا بالنسبة في رمضان ولا بالنسبة للايام ديال الكاسكروت للدراري، يعني مغذيه كثير، فيها بزاف ديال التقاوت، وتقدري ديري فيها حتى اللوز وتخلطيها كلها تجي كلها مزوقه ومزيانه. donc غير ما تحطوش بواحد la quantité كثيره، donc يعني يكون ميزانكم باش تعطي l'espace في كل شيء. donc شاركوها مع الاصدقاء. thank you very much all my good friend. هذه معكم ليلى، ليلى من امريكا. تحياتي لكل بنت تتحب ليلى ليلى، ومرحبا بكم، شكرا.